سلام. عارف راسي طولت وشحال هادي ما لحت شي حلقة جديدة في يوتيوب، وحتى هاد الحلقة كان من المفترض تكون قبل ما نخرج من المغرب. المهم هاد الحلقة غتمشيو معايا في رحلة غنخيم فيها بوحدي في منطقة جبلية متميزة في نواحي بني ملال. غتعيشوا معايا تجربة زوينة وغنشوفوا مع بعضياتنا مناظر رائعة في الطبيعة. خليكم معايا باش تعيشوا التجربة. أنا إلياس وهذا برنامج فكرة، ويلا معايا الكاتدرالي مسفران. كما كتعرفوا الاخوان، ديما قبل ما تخرج تخيم خاصك تجمع كاع الحوايج اللي خاصينك وما تنسى حتى شي حاجة. الرحلة ديالنا غتبدا من بني ملال وفي طاكسي كبيرة اللي غدينا لواويزغت. هنا من بعد ما وصلت لواويزغت غناخد transport اخر اللي غيديني مباشرة لإمسفران. يلا انزل سعيد. المنطقة جبلية بامتياز وصراحة غتشوفوا فيها مناظر اللي زوينة بزاف. كتخدم الرملة؟ كتشارجي ولا؟ اي كتصاوب هنايا. كنكون من الحد حتى الخميس كنمشي للسوق. الرملة ديال الواد؟ هنا فين كان؟ الفوق ما كاينش شي دراري كيردوا البال تما، ولاو شي دراري كيردوا البال في راسك كيفاش زعما الطون يردوا لك البال. واه كاين tranquille تما، ما كاينش لا حاجة. لا ما كاينش لا عليك زعما، غير دابا عجبك تما وصافي. يا ما تلج كيجيو الدراري. نعم؟ يا ما تلج كيجيو الدراري. كيجيو. كاين علاش ما جيتيش انت اليوم الدراري؟ كنت مشغول وصافي. قرايه. خليتني النمرة نعيطوا لك. كاين هادشي عامر الاحساس. ها البلاصة اللي كتقول انت دابا ديك البلاصة. قدام. ديك البلاصة اللي كنشوفوا فيها. ها؟ الغابة راه هذيك. هذيك. زيد على رجلي انا تنفوت. تنقرب لديك البلاصة اللي فيها الشمال. الفرج. زيد عندك ان شاء الله نرجع عندك شي نهار. ان شاء الله. الا ما هبطتيش انا. واش كذا غادي تبقى تهبط؟ غير اليوم وغدا ونهبط في حالتي. غتبدا الليلة. غتبدا الليلة. واش بعد شي ايام؟ القراية عندنا، القراية الليل. غادي تلقاني. زيد زيد، سير سير، ماشي مشكل. تعال تعال. ومن بعد ساعات طويلة ديال الطريق وصلنا أخيرا لل cathédrale إمسفران. الصراحة وصلنا غير لآخر نقطة يقدر يوصل ليها ال transport، مازال غنزيدو شوية على رجلينا. أخيرا وصلنا. شحال الساعة دابا؟ 4 وقسمي. غادي نجي la gorge ياك؟ ياك. هنا فين تلاقيت بالدراري اللي جايين تا هما يخيموا في هاد البلاصة وتعرفت عليهم. طبيعة جو واعر صراحة، كاين تليفون، ما كاين appel، ما كاين واتساب، ما كاين حتى لعبة. Calme. كتقراو الجيولوجي؟ كتقراو الجيولوجي؟ لا، هاد حاجة في يوتيوب. ايه السولدا. السميات ديالك انت؟ الياس؟ مشرفين. هذا محمد. محمد، مشرفين. لينا. مرحبا، حتى انا الياس. انت الياس؟ بني من الله. فين اخويا الياس؟ المهم حنا كنتواجدوا في cathédrale مع السي الياس. الله يحفظك. نتمناو كبر بيك. مشيتو شي بلايص اخرين من غير cathédrale؟ مشينا شوية إميلسيل. إسليت أمسكات. توبخال. توبخال. الشمال. الشمال. مازال انا مشيت للاقصر. الاقصر زوين. زوين، ولكن قالوا لي الدراري كاين واد القنار احسن. واد القنار زوين. هو بغيت نمشي. انا وصاب دابا غير انا خويا ما كيجيني زعما لا فكرت كيجيني الضرورة نمشي ديال ال train. شي حاجة اللي accessible، طوموبيل ولا شي حاجة كنلقى فيها راحتي. لا، اقشور واد القنار بحال هكا. فهمتي. عندهم فيهم ويديان وزوين. سمعتك كتقول لي l'interface ما كذا، قلت صافي راه الى الجيولوجي. اللي كان باغي يجي راه كاين شوية ديال الطريق على رجليك، ولكن مع الطبيعة والواد في جنبك كاع ما كتحس بديك الطريق كاع. باقي ما وصلناش بلاصة فين غنطونطيو. Transport تيحط في واحد البلاصة خصك تزيد ضروري على رجليك. قربنا مبقى لينا والو. واحد البلاصة زوينة calme كيطونطيو فيها الدراري، وحتى الماء يعني محصور فيها، عندك فين تعوم، عندك فين واو عييت صراحة مع التقل. أخيرا قربنا، أخيرا وصلنا. أنا غنوريكم ال local فين غنطونطيو، نوريكم من البعيد باش تشوفوا. ها هما الدراري سبقونا، الدراري سبقوني هنا تقريبا في هاد البلايص مورا الشجر. ما غنشوفو فيه، خصنا نقطعو الواد ونمشيو نطونطيو تما. هنا في هاد البلاصة. الدراري فين غادي؟ غيمشيو. ديك البلاصة اللي هي طونطيو تما، حتى البلاصة مزيانه. الطريق صعيبة شوية، خصك ترد البال. تصغر الخطوات ديالك. هنا غنخيم، الدراري حطوا السيكان يتحركوا يشوفوا البلاصة. donc انا غنطوط هنا ولا من مورا هذا الربع، شوف شي بلاصة زوينة وغنطوطي فيها. حطيت حوايجي هنا، الصاك ديالي، رجع شوية عاد نكمل la tente ديالي. شوفوا هاد المناظر الخلابه. كاينه واحد العوينة هنا لقدام فيها الماء بارد، باش نجيب الماء والحطب اللي غنحتاج في الليل. الخير، صباح زوين. انا فقت فطرت، الدراري باقيين يلاه تيقادوا الفطور ديالهم، وجيت بغيت نوريكم واحد اللعيبة كان قادها الياس البارح، ما غنوريها لكم. هاي هاد اللعيبة دارها في الماء، عصا وقفها ودار فيها جوج، شد واحد الكاغيط وعقدو شي كاغيط هذاك بحال البلاستيك بحال، ودار واحد ال niveau الاول ودار ال niveau الثاني، دار ثلاثة. واحد ال niveau راه ما تيبانش لتحت، ال niveau الاول وال niveau الثاني وال niveau الثالث، وحطها في الماء باش تنشوفوا ال niveau ديال الماء واش تيطلع ولا لا، الواد واش تيطلع تيحمل ولا لا، حيت حنا كنا مطونطين هنا قرابين الواد، خصنا نردو البال لا يطلع الواد ويجمعنا حنا وال bagage. Donc دير واحد ال méthode دارها زوينة صراحة، بغيت نشاركها معاكم. وهنا غتكمل الرحلة ديالنا في إمسفران، وغتبدا رحلة أخرى في مونتانيخوس إن شاء الله. اللي بغى يعرف هاد المنطقة فين جات وشنو غيدوز فيها خليو لي في التعاليق إعجاب، وما تنساوش الاشتراك في القناة. مرحبا بكم في قناة فكرة.